عسلامة. اليوم باش نشوفوا مع بعضنا كيفاش on affiche une table d'une base de données à travers la requête select, requête de sélection. دونك هنا باش نوريكم انا هي التابل باش نخدموا عليها. دونك الباز نتاعي اسمها كلاس والتابل اسمها élève. Voilà le contenu de la table élève. Bon حطيت فيهم quelques informations ماهمش نجم نزيد راهو، نجم هنا نعمل insérer ونزيد النيميرو d'ordre اللي نحب انا. Donc 1 2 3 par exemple. صالح classe 3e année maths مثلا، والموين annuel 12 ونحط exécuter. voilà afficher ولو عنا 3 lignes. باهي دونك نمشيو مع بعضنا للفرونت بيج et je vais écrire du code PHP. باهي bien sûr أول حاجة connexion au serveur de données. donc MySQL connect localhost root ou chaîne vide. Connexion à la base de données MySQL select database db. نعطي اسم الباز اللي احنا قلنا اسمها كلاس. فوالا باهي من بعد je vais écrire la requête. مثلا نختار une variable نحط فيها la requête نتاعي rq requête pour dire requête égale ما select étoile select étoile from la table élève. donc élève هذه ça permet de voir. j'exécute la requête. MySQL query de $rq. باهي نجم الريزولتا de l'exécution نحطه في variable. هذه donc $rt égale MySQL query de $rq. ومن بعد je peux voir combien j'ai de lignes dans à travers le résultat de la requête select. معناتها كي نعمل مثلا echo MySQL numerals du résultat اللي هو $rt. نشوف قداش عندي من سطر في الحكايه هذه. دونك نسجل خدمتي ترى في الدوسيي دو ترافاي اللي هو موجود في 3W. دونك نمشيو لل وين بروجرام ايزي 3W دوسيي دو ترافاي نسميه مثلا هنا select.php. سجلته. نمشيو بالويب لوكال ونحل الباج select. donc dossier de travail la page ويني select.php يقول لي 3 enregistrements. بالحق انا هنا عندي 3 enregistrements. هذه هي المرحله الاولى تهنينا عليها. دونك انا بالحق جي اكزيكوتي الروكيت سيلكت اتوال هذه وشفتها. توا نحب نفيشي توت لا تابل. دونك انا هنا عندي شون 2 3 4 4 شون. باهي ماذا بيا توا نصور ان تابلو فيه لي 4 شون هذوما بالعناوين نتاعهم بالكونتوني اللي هما لي 3 هذا. لكن انا ما عنديش مانيش باش نكتب من راسي الكونتوني نتاع التابل هذيا ولا كيفاش نكتب بالاتش تي ام ال. تلاحظوا هنا الباج ولات كحله ما نجمش نكتب. دونك شنو نعمل؟ سهل برشا. نمشي نعمل نوفيل باج اوكي نمشي بالمود كرياسيون نعمل انسيرسيون دو تابل. دونك تابلو باردون وين التابلو اهو انسيري تابلو. نحط مثلا 2 لينيو وال4 كولون اللي انا حاجتي بيهم هكا. اوكي نكتب هنا لي تيتر نتاع لي شون نتاعي مثلا نيميرو دوردر. نكتب هنا مثلا نون اي برينون
نون اي برينون. بالطبيعة الاسامي هذوما مش هما المكتوبين في التابل راهو، هذوما عناوين لي شامبر. دونك كلاس، وهنا موين انويل، موين انويل. باهي نجم اصلا حتى نزينهم كان نحب. نمشي للكود. فوالا الكود qui permet de créer la table. donc من هنا حتى السلاش تيبل. donc je le copie ونمشي للباج PHP نتاعي et je fais CTRL V. donc هذه c'est la création de la table. اللينية الأولانية فيها لي تيتر مانيش باش نمسها، لكن بعد اللينية هذيك أنا باش نبدأ نجبد في الريزولتا نتاع الروكيت دو سيليكسيون هذية، وباش نبدا نحط فيه في لي زانفورماسيون، نحط فيهم في لي لينيو في لي سيلول الاخرين. دونك هنا شفنا اون كوموند اللي هي ماي اس كيو ال فيتش اري، لازمنا نحطوها دون اون بوكل وايل باش تصير هكاك اكزيكسيون اوتوماتيك. نختار الريزولتا نحطو في تابلو مثلا دولار اون ريغ ان انغيسترومون ماي اس كيو ال فيتش اري، فيتش اري de quoi du résultat de l'exécution de la requête. معناتها دولار RT، دولار RT، دولار RT. alors RT. باهي دونك في كل مرة شنو باش يصير بالبوكل وايل هذه؟ نحل اكولات. في كل مرة جو في كريي اون لينيا. دونك بعد اللينيا هذيا باش نسكر لاكولاد نتاعي، وفي كل مرة في كل تي دي هنا في بلاصة هذا المكتوب باش نبدل، باش نعمل افيشاج ايكو. ايكو شنو؟ ايكو دولار اون ريغ، المعلومة اللي موجودة في التابل اون ريغ اللي هي دو تيب تابل اسوسيي، يعني لي زانديس نتاعها سون دو تيب شين دو كاركتير، واللي هما بيدهم اسامي التابل اللي موجودة في اسامي لي شون اللي موجودين في التابل اليف. دونك ايكو دولار اون ريغ انتر كروشي، ونكتب اسامي لي شون اللي هما اهم نوم اوردر. دونك نوم اوردر، نحط دي apostrophes نوم اوردر هكا، نسكروا الكروشي فوالا ايكو هذايا بوان فيرغول. باهي دونك انا هنا باش نعمل كوبي كولي باش نمشي اسرع هكا. كونترول في. تي شنو هذا اللي كل مره يطلع؟ activer le jeu, conserver le jeu, conserver le jeu. j'ai plus ce message ما عادش يطلع لنا بالكل. تو كونترول في كيف هنا، كونترول في وهنا كونترول في، ونصلح هنا اسامي لي شون كيما موجودين في الباز. دونك الثاني اسمه نون برينون ثالث كلاس، والرابع موي ان. اوكي نون برينون تحت منه كلاس، وتحت منه موي ان. فوالا توا نورمالمون كملنا الكتيبة، لكن عندي دو كود PHP ودو كود HTML. توا باش نحط لي بوان دانتيروغاسيون ناقصين. باهي هنا وفاء لو PHP، دونك باش نسكر لو بوان دانتيروغاسيون هذايا الكل سي دو HTML. توا هنا قبل الوايل يبدا لو PHP، دونك باش نحل بوان دانتيروغاسيون. يوفا هنا بعد لاكولاد، دونك هنا باش نسكر البوان دانتيروغاسيون. هذايا سي لا كرياسيون دي نوفيل. ايكو هنا يبدا لو PHP، دونك هوني لازم نحط بوان دانتيروغاسيون، وفي الاخر نتاعها كيف بوان دانتيروغاسيون مسكره. دونك لا ميم شوز هوني، دونك هكا وهنا فوالا. دونك لا ميم شوز هوني، نجيو هوني فوالا. به اوكي لاكولاد هذه سي تابعة ال PHP، دونك قبلها وبعدها دي بوان دانتيروغاسيون نورمالمون كهو. باهي نمشي ونجربو اكزيكسيون افيك ويب لوكال. دونك نجيب للباج نتاعنا هنا، جو رافريشي فوالا لافيشاج. هذه عندي بوان دانتيروغاسيون زايده، تراه نمشي نشوفو ويني هذه وحدها ما عندها حتى علاقه، دونك هذيك علاش نحيوها. جونغيستر
et je rafraîchis la page. فوالا. به لو فرضنا مثلا هذوما نحب نردهم لونهم احمر، شنو نعمل؟ سهل برشا. نرجع للباجك اللي عملت فيها التابلوات، نمشي لمود كرياسيون، نمشي نلون هذوما بالاحمر هكا. الوغ احمر، وينو الاحمر؟ احمر. نمشي للكود نتاعو ونشوف شنو تبدل شو صارت هنا فونت كولر، ومن بعد في الاخر سلاش فونت. دونك انا باش نمشي نكوبي هذا كنترول سي ونمشي لسيلكت ونجي قبلهم هنا ونحط كنترول في في كل سطر. كيف باش نمشي ناخذ سلاش فونت هذيك هكا، كنترول سي ونجي نبدلهم هنا في كنترول في كولي اي كولي، نسجل ونمشي نعمل رافريشير لا باج. نورمالمون نوليو بالاحمر، نوليو بالاحمر. دونك ما فهماش علاش باش تقعد تحفظ في الكود كيفاش تكتب. دونك تنجم تحل اون باج كيما هكايا، دونك انترميديير هكا باج، وتعمل عليها اللي تحب وتهز الكود نتاعك وتحطه في الباج اللي هي ديجا كلها نكتر فيها كتيبه كحله. دونك ما عادش تطلع لي حتى كيفاش نعاوني باش نكتب. داكوغ. دونك هذه كانت لافيشاج نتاع توت اون تابل دون دو لا باز دو دوني. بالطبيعه هوني اذا كان انا نجم نزيد دي كونديسيون، هنا جوست افيشيت التابل كيما هي سيليكت ايتوال فروم لا تابل اليف. دونك هنا كنت نجم نزيد وير ونحط كونديسيون. دونك تو ديبون شنو حاجتنا. فوالا. دونك ا بيانتو. سلامه.